والله ما قلت لهم انا باللي كاين هاد الغناء vraiment عابس بزاف، les chansons. لازم ما يجيب لي بيتزا. مشيت شكو دير؟ شراكي ولا غير ça va؟ وانتوما خلي هادوما تاعك بالك يغلب هاد الغنى ديالهم. Salut فازو، خرج عليك. خرجت حنونتي، شتي نقعد هنا. خرجت عليا قولي والله. كما الانجليز غير طيابات هادي هي. واش تحبي ديري؟ ارواحي انت يا غضبانين قاعدك، ارواحي يمشي. يا قلبي شراكم؟ Ça va لاباس؟ شراهم les jaloux؟ يا سلام يا سلام. سنا نبعدكم شوية، كل لاصقين بزاف، سنا نزيدو نبعدو شوية عليا. بعدو يا خليو ليبيريوني شوية اختي، هكذا ملاح خيرك وبعاد. يا سلام سلم، يا سلام على السلام، يا سلام يا سلام على السلام والكلام والكلام والكلام. حبيبتي توحشك توحشك الخير حنونه، واش راكم؟ وهذه هي وهذا هو وهذا هو وهذا هي واني مو النية دايما يربح. قالت لك هادو هما. راح نتعشى، تجي من جاري. راني جيعان، ضربت ليهم الزيتون complet. ميرسي. ايامنا سوا. Oui. Salut. Oui. Bah oui. Ok. Bonsoir, bon appétit, merci. اليوم راكي تبين المصارع. لا OK مزمومة ميرسي. هاكي صوني وراي راني في الزنقة متشردة. انا كي نجي حنونتي ناكل برا عمري، ما كاين الدار حنونتي ناكلو برا يا اختي، نروح نزيد نطيب بالك بعيد الشر. دي بالك والله كملتي ان شاء الله، كنت في حلقكم كملت حج ان شاء الله عمري. مساء النور. ميرسي كثرتو ميرسي. فازورة كي حطها اتلانتك ماما خمس عليك ميرسي. ندخل ليا من عبثاي كبيرة merci. Je veux comprendre une chose. مانيش مع mon mari، اللي مع mon frère. Je suis en Espagne, je suis en vacances et je suis pas avec mon mari ma chérie. حنونتي عندنا une vie، راه قاعد في الدار مع ولادو. هادي ما كاش une très belle histoire. Mon mari il est à Londres، راهو يعس في ولادو قاعد معاهم، و sa femme راهي en vacances مع خوها. كاين problème اختي، هادي histoire كيفاش j'ai pas de vie. هادي une vie ما كاش تتمنايها حنونتي. تلاقاي خوك وتروحي تحوسي تعشاي برا VIP اختي، فطور وعشاء برا. قصروا غير الحضر دوك نزيدو نروحو نزيدو نشربو اتايات ونسهرو وحده تاع الصباح الزوج. هو ما عنده اللي يقلق ولا ما عندي اللي يقلقني. هيا عيشي انتي ونشوف لا عندك une vie. Merci ma chérie. Bonsoir فازو زينة، والله غير ما ça va merci، راكي تهبلي ميرسي. شتي حنونتي j'adore tout ça. Thank you. ضربت لها الزيتون thank you. واش تجيب لك l'huile piquant ولا Normal؟ Picante. Non, non picante, l'huile. واش وحش الغابة؟ Ça va لاباس؟ ولا طايح؟ وقتاش رحت لكن في نهار تعبت معاك اليوم ذاك رحت ما كنتش عندكم. كي تخرج من لندن يعني كتر شتي كل مرة نخرج. صحتك فاز عمري، صحتكم عمري. Bonsoir فازو، hello. انا صبعي كيوجعني، صبعي يوجعني غير على الجلموس ولا حاجة الماكلة. انا والله ما نخليو صبعي يوجعني على الجياحه. توحشت الطياب تاعي. والله غير معسله. والله. نعم. يا فور ما هذيك تاع مقبيله. Impossible، ما قدرتلهاش انا. هذيك industrielle. هذيك انا ناكلها في بلاصة الخبز ناكلها. انا هذوك تيمو ما ناكلهمش كاع. هادو اللي نتشهوهم بيتزا italienne، même في الجزائر يديروها les films. في live. ما قبل كنت راح تعبر coupé. ما كوبيش. Oui ma chérie، بيتزا fruits de mer. صحتك طاطا في عمري، نموت عليكم. Positif انت ما في جيبها لك معمره بلا بصل. ايه انا ندير لك البصل. اضرب بالله خير. انا حنكوبي خلاع عليك. هادشي شباب بزاف. فتحت لكم غير باش نزخ لكم، بدلت style تاعي دوك كاع يولوا كلاسيك. هاد السمانه كاع تلقاوهم برعاية les chemisiers. دوك تشوفوا influenceuse انا النار تشع كاع يولوا بالقمايج. نهار ديرنا الجبب كاع ولاو جبب، وما ندير لكم دوك بالبيجاما salopette كاع ولاو يلبسوا salopette. كل حنا عاد حنا اسمع، انا الصباح ضربت ساندويتش وزيدت فطرت. انت ريجيم؟ نقول له غير كول ودي قلب كول انا. يا ربي صروت خلي حشمتها. هبلتي هذا المخير هنايا. بيتزا italienne عمري la pâte تبان بنز كنت جا pizzaio. شوفي واش يدير، راكي تعايبي فيه. شوفي حنونتي، خسارة عليك. شوفي من هيك، شوفي خسارة عليك. او قلبها، شتي راكي تعايبي في pizzaio. حوجي انا pizzaio ما سلكش منكم. بيتزا تبان يابسه، oh c'est grave، والله غير رحتو فيها حق الله. pizzaio قالت لك خوجا pizzaio، قالت لك لي تبان يابسه. ما تعرفيش تفرقي بين بيتزا italienne. يعيب شلون ايه انتو تحبوه، نسيت انتو تحبوا العجينة تاع الكوكوط، العجينة تاع الكيس، كيس هوائي. لا غير شبعت حق الله. صحتك حبيبتي عمري، غادتني هذه. الحمد لله كي جيت تاع كرشي ماشي حاجة أخرى، الحمد لله. صحتك مسلمة يا اختي، الله غالب، ربي عطاني يعطى هاد l'estomac ناكل اكثر من حقي، بصحتي ناكل اكثر من حقي. اذا نتوما ولفتوا l'estomac تاعكم تزيروها ما تعطولهاش حقها، انا l'estomac تاعي نعطي لها حقها كي تقول لي فف فف. المهم انا l'estomac تاعي نعطي لها حقها، عطيت لها حقها تاع نص بيتزا، الحمد لله راني شبعت. Je vois pas لا شتيني كليت بيتزا extra géante ولا كي تشوفيني، والله غير كليت 4 morceaux راني كاليت. اخ حشمو انتو بالك تاكلو triple هكذا غنجق بالك اي dégage déjà، ما تهضروش على الماكلة مدخلكش. كوكي تاع la pâte magique لول يموتوا على هادي. يحبوا غير شعب الايزاد ولا musique. تغير درت اليوم مع مارك. Très belle chemise, t'as vu satin. ايه شريت غير هادوما خسرتها. شتو كنحب نكون كلاها. ندير لكم كيما الصباح. زعما راني سكرتير درت. طاح ضربته بعيني يا صاحبي مص. ضربته بعيني. بالعقل على قلبكم. كل ما تهضروا على مكرشه نزيد نعزلكم. ها كدير غير تضرب. حبتو تهضروا على الماكلة نزيد ناكل زكاره. صحتك عمري. ميرسي. روحي la Turquie سقمي. واش نسقم حنونتي؟ انا عايشه في لندن ça fait 25 ans، نجي l'Espagne vacances، ومورا هادوك تشوفوا وين نزيد نروح vacances، من بعد ندخل لداري. La Turquie انا رحتها في التسعينات، حوستها اختي recto verso. اختي احنا ما نروحوش نعاودو، نحب نعاود في لندن وما نسحقش معاوده. راني مع mon frère، هذا خويا ومعايا، جايتكم bizarre. راني مع خويا. خسارة لكم كنت هذا، كان كون هذا الواتساب لو كان جوزت لكم عود دوكا en direct. خسارة الواتساب هو هنا. لا merci ta chemise top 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 فازو je te love. شابه تاع je te love. T'as vu؟ Merci. Merci beaucoup. السلام عليكم. انا كنت صايمه وفطرت ودرت بيتزا فازو روعه خفيفة وهمشه هايلة. بصحتك ma chérie. مطرح ما يسري يمري. يشوفوا les couples كيكونوا نساء مربيات الله يقعدوا حتى يولوا في عمرهم 90 سنة، يوكل فيها في عمره 90 سنة ويوكل فيها يا جدكم. نتوما كان يبقى ال poison يحطوه لك دوك، نتوما النساء المسمومات اللي راكم زوجين دوك لو كان يبقى ال poison يحطوه لك. شوفوا 90 سنة ويوكل فيها هاك هم. انتو كان يبقى يدخل، انتو في يقعد يقول لك هاكي هم، يدير لك هاكي دف للعين. تعرفون كارثة. عشريت صحتك والله غير نشتيك grave t'es une femme qui m'inspire la paix. Merci ma chérie. بصحتك. بصح علاش تغيروا منها؟ يموتوا les jaloux، وانا قد ما يغيروا نزيد نكلاطيهم. كانكو قدامي السبته تحكمكم، لا ندير فيكم اللي ما داروهوش فيكم نديرو فيكم. بصح نتوما باينين مكبوته، تنوضي بالثقله ترقدي بالثقله، قسما بالله غير باينة تنوضي بالثقله ترقدي بالثقله، parce que مرا مربيه jamais تهضر هاد الكلام. شوفي الاخرى tu m'inspires، وحده tu es ça tu es comme ça. نتوما دوك المقهوره روحي بنحي هذاك التريكو. انا وراسك ما ترقديش بال col roulé، انا وراسك جبه و col roulé، روحي نحي الجبة وال col roulé من البارح وانتي لابستهم. روحي فازوا بصحتك والسبع زهرتو واعرة. دوك من بعد نسمعها لكم، روحوا في الطوموبيل ندير لكم والسبع زهرتو واعرة. انا خويا من الصباح وحنا نقصروا قسما بالله غير حتى عينا. نقعد خويا ماشي راجل نوكل عليكم ربي ان شاء الله ما تجيكمش في البال الاخت مع اخوها توأمي شقيق عمري نصي الثاني وحلمي الابدي. روحي جيبيه الصوت حنونتي، روحي طيشي هذاك التليفون وجيبي جيبي تليفون واحد اخر. طيشي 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 ولا طنشي بنتي. رعد 7 سنين قالت لك طيابك يشهي. اختي على سميتيها رعد، قولي قسما بالله على ما سميتيهاش رغد. رغد ولا رعد؟ ولا كون سميتيها رغده. شباب اسماء بصح سلام فازو نحبك عمري. حب الهوى يا قلبي فازو حبيبتي فكرتيني في الايام اوت تستاهلي كل خير. شتي اوت حنونتي واش درنا فيها؟ اي عجبكم لو كان هنا نوريكم كشاو ياكل انتم تستبنوها مليح. ما كانش راهو في الدار يعسفوا ولادهم. Ne fais pas attention aux commentaires négatifs. ندب عليهم. صحتكم ميرسي. بقاو على خير دوك نعاود نولي.